السلام عليكم. اليوم راح نوريكم طريقة كيفية تفعيل نزع التفعيل l'alarme تاع oubli de ceinture. كي دير ceinture، كيما دير ceinture كاينه alarme. Bon، l'alarme هادي تقدر ديرها تاكتيفاها وتقدر ديزاكتيفاها كيما حبيت. هي de préférence تاكتيفاها لا هكا toujours ما تنساش وما يديرولكش procès. نجيو tableau de bord، OK. Configuration، bruiteur oubli ceinture، OK. Sans ou avec، تحب تنحاها دير sans، تاكتيفا دير avec. هاك avec، OK، terminé. هكا option activée.